عسلامة. الفيديو متاع اليوم حبيت نحكي لكم فيها على لي برودوي فافوري متاعي اللي استعملتهم البريود هذي الكل وعجبوني. نبداو بالفون دو تان هذايا، فون دو تان ايرمات من بورجوا، مازلت كيف شريته 2 سمين هكاكا ولا 3 سمين ملي عندي. نستعمل كان فيه هو الحقيقة باهي الفون دو تان هذا، سورتو للبو غراس خاطر التوني نتاعو باهية، معناها ينجم يقعد لكم حاطين توني 24 اور، مي واحد امبوسيبل باش يقعد 24 اور بالفون دو تان، معناها يشد لي 6 سوايع في وجهي وقت اللي نبدا نخدم من غير حتى روتوش، من غير حتى شيء. ديجا يعطيه الصحه. اللون اللي عندي بيج دوغي، بون كل واحد والكارناسيون نتاعو، لكن لي في نتاع الفون دو تان هذايا صحيح كوفرون مي مش برشا، لكن يعطي روندو ناتوريل، معناها تحس وجهك عامله فون دو تان مي او ميم طون ايفي ناتوريل، معناها تنجم تقول البو نتاعك في خير. معناها الفافوري اللي من بعد هي البيوتي بلاندر هذيا، ديزولي ماسخي خاطر مازلت كيف استعملتها. هذيا بيوتي بلاندر شريتها من فلورمار، البارفيوم الحانوت نتاعهم الجديده اللي حالت في البالماريا 13 دينار جو بونس. البيوتي بلاندر هذا بون الفون دو تان بورجوا ما قلت لكمش عاسوم 35 دينار ديجا. حطيت عليه وكتبت عليه في الباج نتاعي اسمها بوتي، تنجموا تمشيو تقراو ستاتيو نتاعي. دونك البيوتي بلاندر هذا كي شريته برشا ناس قالوا لي راهو يشبه البرودوي وراهو خاي، معناها كيف وكيف اي ايبونج، بيسك هو مش البيوتي بلاندر صحيح، لكن فينالمون طلع والله مش خايب. انا نستعملو اوميد، دونك بوتيتر هذاك علاش ما يشربليش البرودوي، مفشفش فوقو فيكساتور نتاع مكياج ولا بروم ولا اي حاجه، ويقعدوا نغسلو بيان سور. دونك حتى لتوا شد روحو. البرودوي الفافوري اللي من بعد هو هذايا لوفلي روج ا ليفر مات، اسمه اكسترا لاستينغ. دونك الجام هذايا فيها 3 الوان ومعاهم توب كوت، فما احمر وواحد على الفيولي والاخر نود على الغوز، وتوب كوت تلقاوه ترانسبارون بور بلوس دو فيكساسيون، معناها لي روج على ليفر. افي مات بيان سور الروج على ليفر هذا تونو نتاعو زاده باهيه، لكن لانكونفينيون اللي هو يشيح الفم برشا. دونك لقيت حل ان سيغتان مومون بعد 3 4 سوايع كي يشيح فمي نحيه ونعاودو، دونك بور غاردي الكوتي نتاع ليدغاتاسيون. البرودوي اللي من بعد كونتور نتاع إليغون نمرو 14 روج بوردو، هذايا سومو 5000 ولا 6000 حاجه كيما هكايا، تحفون على الاخر. دوري دفي شنو حكيت دوري دفي انا معايا اليوم. التونيو نتاعو باهيه، يقعد مليح، معناها يشد في لي ليفر ما يشيحش الشفايف، وهذايا اللون ديجا نتاعو سادون هاك بوردو. الفافوري اللي من بعد بارفان من زارا او دو تواليت ولا اوت بارفان اسمها فام. الفلاكون هذايا فيه 30 مليلتر، سومو 20000. وخساره البارفان هذا شريت كان الدبوزه الصغيره بركه، كان شريت اكثر خاطر من با شدتني، قعدت لي جمعتين ولا 3 جمعات اي نشرب فيها البارفان. الله غالب. ريحتها فرويتي على ريحه امبر هكا، حاجه مخلطه، دونك باهيه ريحه وتقعد سورتو تقعد في الحوايج. لي فافوري اللي من بعد هما 2 الوان نتاع فيرني. دونك هذايا الفيرني الاولاني من شو اسمها الماركه هذايا لونيكا، دونك سمو 3500 الفيرني هذايا، ريفيرونس سي 180. دونك لون فيولي على الغريش على التوب على برشا الوان، تحسوا مش لون واحد. يقعد الفيرني هذايا في اليدين، معناها كي تعمل باز وتعمل توب كوت يشد بالكدا كيف كيف لون اخر نتاع فيرني ياسر استعملته البريود هذايا. هو البوردو هذا ما عشترا ولا لا، يجي ورا الضوء بالضبط. إليغون نمرو 317 هيك، بون إليغون نمرو 317 روج بوردو فاتح شويه. الفافوري اللي من بعد هو ويل كوربوريل سيش، الزيت هذايا من المارك اوشون، معناها اللي يتباعوا في ماغازان جينيرال. الحقيقه هذه الدبوزه الثانيه نشريها من البرودوي هذايا، ملي استعملته عجبني خاطر كي تفشفش صحيح زيت واحد يترجع يقول بدني باش يقعد يتلصق ولا يزيد، اما هي ويل سيش معناها تعملها جوست الادغات البدن وتشيح فاسيلمون. اي سورتو زدت حبيت البرودوي هذايا بعد ليبيلاسيون، خاطر انا
بدني ياسر سنسيبل دونك مفشفش منها اغزر لها ديجا. فيها 150 150 مليلتر، ودبوزه هذه عندي من الصيف ومازال فيها. سومو قلت لكم ما يفوتش 5000. الفافوري اللي من بعد نجمش ما نشموش، هذايا جيل دوش من لي برودوي كارفور، الماركه نتاع كارفور اسمها لي كوزميتيك. ريحته بال غرناد والفرامبواز، دونك بالرمان بالفرامبواز. فيه كعابره هكا من داخل ولا كيفاش، مش جيل غومون ما جيل دوش. ريحته ياسر طياره. في برودوي ما يفوتش 3000 فرانك، فيه 250 ml وتقعد ريحته فرانشمون ننساو لي جيل دوش الاخرين اللي من 5000 6000 الغاليين هذوكم. هذايا ياسر طياره. برودوي اخر من المارك اوشان دي زافي ميتيجي برشا كانت في لي باج نتاع البوتي على البرودوي هذا، هو لي سير لي بون دو سير ديزولي لي بون دو سير فرواد ديبيلاتوار. برودوي كيما هكا. استنى نحل الواحد كيفاش هكا. البون تلقاوها تتحل بيان سور على اثنين، هكا تسخنها شويه بين يديك وبعديك تحلها. ومعاهم لي لانجيت اللي يمسحوا بيهم فيهم برودوي نتاع الزيت ولا حاجه، باش بعد كي تعمل هاي اخرج تعمل بها هاكم لي لانجيت نتاعهم. انا الحقيقه البرودوي هذا يعجبني، خاطر ان سيغتان مومون ياسر يطلعوا لي معناها شعر لهنا كنت ناخذ في لي كومبليمون اليمونتير. دونك من وقتها اكتشفت البرودوي هذايا واللي ديما نشريه. باكو في 20 بونت ب 5000 ولا 4500 من ام جي. سي ان برودوي اوشان زاده. برشا ناس قالوا اللي هو ما ينحيش بالكدا، وفما عباد ما ساعدهمش خاطر بوتيتر البون تاعهم سنسيبل اكثر من اللازم. مي انا ننصح ديما معناها يقولوا لي العباد ولا ديرماتو ولا حاجه كي تعمل ايبيلاسيون تو ايسي لو ماكسيموم باش ما تخرجش للهواء. معناها تعمل في الدار تعرف روحك راكش تخرج غدوه، روحت في الليل اعمل تويكا ليبيلاسيون نتاعك واعمل لي لانجيت هذوك. تنجم تعمل حتى نيوفانجين زاد كريم موجوده في لي فارماسي. اقعد في الدار ما تخرجش للهواء، وغدويكا اخرج على روحك معناها ما يطلع لك حتى شيء وجهك ما يحمرش وصافا. معناها مساعدني برودوي هذايا. البرودوي اللي قبل الاخر باش نحكي لكم عليه هو البروم. هذايا زاد كيف من اوشان. جربت البروم نتاع مونوبري بعديك خديت نتاع اوشان. الحقيقه برودوي عادي معناها ما فيه شيء، جوست هاكا واحد يفشفش بيه. ينجم تنظف وجهك ولا ترش على البلاندر نتاعك ليبونج نتاع الفون دو تان. 6000 من اوشان زاد كيف وفيه 400 ml. اخر حاجه باش نحكي لكم عليها هو سي ان بروتيكتور دو شالور من الماركه تريزومي. دونك هذايا فشفاشه كلمه برودوي اللي فيها 200 ml الجام كيراتين سموث. البرودوي هذايا ولا وليتو معناها ولا ديسپونيبل في تونس، نجمو نلقاوه في تونس. اغلى شويه صحيح من الاسواق نتاعو البرا، لكن تنجم تلقاوه في ميزون دو كوافور والا في دي بارفوموري يبيعوا الحاجات هذوما معناها نتاع الشعر. والله بعد استعمال نتاع بريسك 4-5 شهور واحد يحس بالفرق. مش كيما تعمل بروتيكتور دو شالور وتجبد شعرك كيما ما تعملش وتجبد شعرك. دونك فرق كبير، فرق او نيفو نتاع الهوني ملوطه معناها سورتو لي بوينت والكل ما يبداوش واقفين، يبداو هكا دي بوينت ماهمش ظاهرين معناها مش هكا اللي يبداو هكا يعملوا ولا كيفاش هكا لي في معناها صحيح هما حاله بون كاتاستروف شعري نعرف. يبداو لي بوينت يدخلوا في اثنين. كيفاش نفسر لكم معناها تقص الشعر هكا في دو، عرفت هكا اللي في هذا يخلي الشعر يكاموفلي. فوالا هذيك الكلمه اللي نلوج عليها، يكاموفلي لي بوينت و لي في ابيمي نتاع الشعر و او ميم طون زاده يل بروتيج الشعر. دونك ننصحكم باش تستعملوه. فما بليزيور حاجات معناها فما مي فشفاشه مي، فما دي كريم زاده عندي هذه كيما هكايا نتاع لوريال، فما نتاع بونتين زاده تنجموا تعملوه حتى قبل البروشينغ. معناها اي فورمول تلقاوها اديكوات مع شعركم، حاجه تتفشفش والا حاجه كريم والا زيت ولا اللي هو المهم اعملوا بروتيكتور دو شالور او موان واحد ينقص لو ماكسيموم تاع لي في تاع السيشوار ولي بلاك والحكايات هذوك. ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو هذه، وان شاء الله نتقابلوا في فيديو جايه.